السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। मैं आपके सामने रात सलाम में तिलावत पेश करूँगा इंशाअल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد جاء آل فرعون النذر ولقد جاء آل فرعون النذر ولقد ولقد جاء آل فرعون النذر ولقد كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر من أولئكم أم لكم أولئكم
أم لكم براءة في الزبر خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر إنا كل شيء خلقناه بقدر وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر